يعني ما بعرف شو بدي اقول لكم، بدي اشكركم فانزاتي واحبابي، وضلكم صوتوا لي لانه انا بلاكم ماشي وبلا دعمكم ما رح اوصل. بحبكم.